السلام عليكم، واش la famille؟ كيبدا الفيلم ديالنا مع جون ومرتو ايمي وولدو جيني في واحد الدار، وهنا غيخرج جون من الدار وغادي يمشي لواحد الطوموبيل وشيخه وركب فيها. غادي يجي عنده ولدو جيني وغادي يركب حداه وغادي يجبد ليه واحد السوارت اللي كانوا مخبعين في الطوموبيل وعطاهم لباه، وغادي يعفط باه على المسمار وغادي يهضر مع مرتو ايمي وغادي يقول لها يلا ركبي دغيا. ملي كانوا شادين الطريق وجون عافط على المسمار غادي يدوبل واحد الكاميون اللي كان قدامهم. تقول لي ايمي غير بشويه، ويبدا كيهضر مع جيني وبداو كيضحكوا هو وياه. وهنا غيوصلوا لواحد station باش جون يعمر المازوت. غادا تاخذ الفلوس لولد جيني اللي كان مخبعهم باش تشري بيها شي ساندويش. ونزل جون من الطوموبيل، هو غادي وكيتسركل وكيهضر مع ولده. هنا جيني غيمشي ياخذ شي ساندويش من عند هاد المراه اللي كتبيع في الساندويشات. ملي جيني غياخذ الساندويش غيشوف واحد خينا اللي كان كيهضر في التليفون وغادي يقول لباه جون، وجون بقى كيشوف في داك خينا اللي كيهضر في التليفون وغادي يقرا ليه ال caractère ديال وجهو كامله. شويه بدا كيشوف في ولده وبدا كيضحك هو وياه. ايمي كانت كتاكل في الساندويش ديالو وكتفكر. غادي يهضر معاها ولد جيني ولكن هي ما داتهاش فيه حيت كانت حزينه. وغادي ينزل من الطوموبيل وغادي يمشي عند جون اللي كان كيبدل في ال vidange ديال الطوموبيل وغادي يبقى يهضر هو وباه. واحد شويه غيجيو واحد جوج دراري صغار وبداو مدابزين حداهم وكانوا هازين السلاح، وغادي يشوف فيهم هو حزين. غادا تجي واحد المراه وغادا تحيد ليهم السلاح، وبدا جون كيعاود لولدو على الطفوله اللي دوز، وهذيك المراه دات الدراري. وحتى لهنا غادي نكونوا وصلنا لنهايه الفيلم ديالنا. نتمنى الملخص ديال الفيلم يكون عجبكم. ما تنساش partager لي الفيديو مع الاصدقاء ديالك وخلي معاك شي like وشي commentaire زوينه.